سينو باش نربحوا انرجي في التورسات. تصور من غادي فيه ولا تصور من منين ما يصور غادي من فوق يصور من الملتي بران تحب تشوف نعم. مش الملتي بران وقتها تاخذوا ولا تراشيت معناتها كيف الملتي بران اللي اكتيف خاطر سكون ابل سبليكس انت تعوجوا فيه سوبر الاستيسيتي يرجع الفورمه نتاعو. دونك اذا كان تحطوا اون بوش يعاود يحرك لك السنين. فوك سوا ان فيل. شنو الفرق بين الفيل ليغاتور والفيل معناها اورتودونتيك؟ الفيل هذا فيه اكثر زانك. لو زانك يولي يردو ماليابل معناها يدوفيان باسيف. لازم يكون ما عندوش ميموار. وي لازمنا يكون الفيل على فان يكون معناها باسيف معناها جلد ديفورم يقعد كيما هكاك ما عادش تحل. دونك لا ناخذ donc on a une sens juste l'extrémité et je vais commencer à torsader. لازم نشد مليح الصوم نتاعي جو تير بيان خاطر كان جو تورساد يولي يركب على بعضه ويولي يتعوج. دونك il faut que je le tire نشد بالصوم et je tourne. قاعد يدور ولا؟ ايوه voilà ça prend 2 secondes. donc je tourne jusqu'à انه نحس الفيل قاعد اللي essaie de s'enrouler على على انا ما نوصلوش حتى لين يصير كومبليتمون. حتى ما يقصعش. نسيبو اللي انكور دروا يزيد شويه لازم هكا بدا يولي يدور على راسه. Là, je m'arrête ici complètement. Ça va, le fil il est. Donc là, شوف الفيل. هكاك حاجه يبيعوا من سافو كوت معناها اكثر. فلوس هي غالي. لا مثلا لاك هذا قداش خذا منا؟ 10 سكوند هكا. وانت ما حط دقيقه مثلا معناها لو طون انت سوا خاطر انت تعرف شوف الفيل معناها حتى كيفاش نعوجوا بيدي يقعد كيما هو سي ديفورمي. معناها لو بوت سي دو شيرشي ان شوز كي توتالمون باسيف معناها ما سوا اكتيف اي تالمون الي مو نجم au niveau donc de l'arcade. يفوسك للفورم تاع الاركان معناها من بعد ما عادش اكتيف ماهوش اكتيف ما حركتش سنه وانت اما j'essaie يشد de le former à أما la يركح، forme de شد. l'arcade. اي جوستومون نحط ما عرفتش قلت لكم الكانين باش نعملوا كونتونسيون ولا من سا ديبون. انا نحتاج في المولين مش راح كي نعملوا اكستراكسيون نوصلوا حتى البريمولير هذا بريمولات كبيره. حتى السيون سنترال معناتها الاكستريميتي هذه نوصلها في هاك نخليها في الفوسيت مارجينال ميزيال نتاع نتاع السانك نتاع السانك. واذا مسيو الفاس لانغوال قول لي لا فاس لانغوال جو بريفير با خاطر فاس لانغوال وقت الماستيكاسيون دونك الي اكتيف معناها يسرا ديكولي واذا كان هو تقلع من بلاصه من بوان راهو باش يبدا يتبع. il faut pas que ça décolle. هما دوا actuellement même في الماكسيلير c'est préconisé de faire uniquement 4 incisifs pour éviter que la canine ميم اون اكستراكسيون اون بان من الكانين خاطر الفاس بالاتين تاع الكانين مونديبولير ماشي اكتيف معناها ماشي فونكسيونيل alors que la face palatine تاع الكانين ماكسيلير est fonctionnelle. ديما في اللاتيراليتي دونك فما ريسك انه سا سو ديكول كيما قلت لكم سي سا سو ديكول في بوان راهو باش يبدا يتبع. Donc il vaut mieux faire sur les 4 incisifs. دو بريفيرونس اذا كان ما عندكمش مثلا اوكلوزيون ترو سيري معناها تنجموا تعملوا من كانين لما كي تبدا اوكلوزيون سيري وقتها سيمولا فير دونك دو 4 à 4 ما يقلقش خاطر اللي باش تقعد اللي فونكسيونيل تمشي ودلا هو ديجا ديما معناها وكاد اكستراكسيون تمشي ودلا الكونتونسيون ما يشدش برشا. بريمولير معناها حتى كان تقول انت الكانين باش نشدها خاطر اني وصلت عندي حطيت عليها الفيل نو il faut que la dent lorsqu'elle est maintenue لازمها en avant et en arrière معناها الفيل يبدا كولي قدامك قبلها وبعدها. مثلا اللاتيرال on la maintient وقتها الفيل يبدا كولي على السنترال وعلى الكانين. اما الكانين وحدها معناها كي نوصل للبريمولير وي سا سرا مانتوني. اما اذا كان هي الاخرانيه نو سا بو با معناها يخرج قبلها معناها سا فو في سيتواسيون انه كيبدا انت عندك انسيزيف لاتيرال البارودون تاعها تولي ضعيف شويه وقتها سي بريكونيزي باش توصل للكانين. الريسك تاع الريسيديف الريسك تاع الريسيديف اللي 4 انسيزيف لحظه نسمعهم. واحده زي نحكي على الريسك دو ريسيديف اي معناها كوم سي معناها في لي 4 انسيزيف اقوى من الريسك دو ريسيديف على الكاني دابا خليناها بلاش. dans quel sens le risque de معناها انت récidive? on a décidé de ne pas mettre la contention على الكانين. اي pour éviter les décollements fréquents. اي انا نحكي عن مشكلتي في الريسيديف هذا. مشكلتك في الريسيديف اسونسيلمون اذا كان في الماكسيلير بيان سور معناها قول لنا كومون ديريش انت معناها واش صلحت فيها اللاتيرال. اذا كان اللاتيرال بريس كانت في بلاصتها وما تحركتش برشا دونك ريسيديف شكون مين وقتاش ريسيديف كانت اون روتاسيون ولا دواء
وقتها là à ce moment-là il faut que je la maintienne comme il faut ناخذ point en avant point en arrière donc نولي ندوس للكنين نحكي فينالمون حتى الكونتونسيون اون الميم ونيفو ماكسيلير تنجم تكون ماهيش انديسبونسابل. ما نقولش ماشي indispensable complètement mais تقول لي مثلا اسكو il faut faire contention collée plus amovible والا واحده فيهم. انا جو كونسيل دو فير مثلا زوز تعمل كونتونسيون فيكس على الكات انسيزيف ولا موفيبل على الاركاد كلها مثلا اون بلاك وقتها لو طون دو بور يولي ينقص نتاع لا موفيبل يولي ينقص معناها لي ريسك طون باش نعمل الفيل دونك جو في اسيي دو لادابتي جو دي ميكانيك شوفوا لهنا مثلا دونك خاطر هذه اركاد اليني دونك سي نورمال باش تبداو تحسوها لو فيل معناها جوست عنده الفورمه نتاع ارك جوست عنده لا فورم دو لاج اون كا او فما دي ديفو خاصه في بين الكانين واللاتيرال ساعات عندكم الكوسبيد لا جوكزيرس ان فورس من بعد نجي في بلاصه الكانين ونعمل كوم الكوربيور شويه برك Dans le sens contraire. دون السونس كاني نتبع في الكونفكسيتي نتاع السانجولار باش نقص فيه شويه Ça t'approche. التريباك لا با دي تو خاطر الفيلم مش قوي التريباك دونك في ابان بالبريسير نعوجو انا راهو شوف هكا يكومونس انا ريبوز انا قاعد لو فيل il s'appuie يمس فيهم الكل. il s'appuie على السانجولار باسيفمون لان فما يمكن ان بتي بروبليم هاك شفتوا هنا نجمو جو في لادابتي شنو بعد تريتمون انفيزالاين نعملوا هذايا ولا انفيزالاين عندها نجم يكون الفيزالاين دو كونتونسيون يعطيها واحد تشريهم اما كونفري دون البري. ليه فول سيبوزي عملنا بابي ارتيكولي شفتوا توا ريغاردي لو فيل هنا il se repose على السانجولار كانوا محطوط حطان لازمش فما جو كبير برشا بيناتهم كانوا il se repose على السانجولار في الكرو لا من بعد انت كي تحط كونتونسيون تاعك تعمل فيريفيكاسيون بالبابي ارتيكولي خاطر انت في بوزيسيون على يمكن تجيني قد بابي ارتيكولي خاطر انت ديجا باش تزيد الكومبوزيت معناها منها ولا منها tu vas faire comme une petite survivation معناتها السيرفاسيون هذيك لازمها تكون فورس ريبارتي على الكل معناها من بعد حتى ما تعمل كونتونسيون تعمل فيريفيكاسيون بابي ارتيكولي لا où il y a un excès de pression donc tu meurs خاطر سينون البوان هذاك راهو سيرمون باش يتقلع لك باش ديكولي دونك لا il est ajusté donc على الفوق سانجولي كانوا يديروا سانجولي يرتاح السانجولي معناتها تحت سنجل تاعهم ما يركحش حتى في البنزين. بون الموديل هذايا نخليه شويه على جهه اعطيني جوست ما شين برشا راهو يولي لي جينون تي اوبليجي خاطر باش تغطيه بالكومبوزيت تاع عندك كباسور كبيره برشا الاسباس في اللومبرازور يجي يفدك مش لا بالفيلم شنو دير لا الفيلم ما تاخذوش اوسي معناها هو لو بلو باش نعاود سامحوني باش نعاود جوست الفيل دو كومبونسيون 09 تقريبا شفتوا جو في فير جوست فما الريكتانغولير مسيو. فما لو فيل ريكتانغولير معناها بارتي منه ريغوز وبارتي ليس زاد كيف باهي هذاك. لا تستنفع منه شنو انه مثلا البارتي ليس هذيك ما تنجمش تغطيها بالكومبوزيت تحط كومبليتمون لا لونغ ريتونسيون مثلا اليمونتير تكون اقل ريتونسيون دونك الفيتال تكون اقل ولا الريجي مش الريجي لازم يجي ملوطه معناها. جو في كري سامحوني لي بوان دو خاطر هذا موديل اون بلاس شنو لي موديل كاني باش نخلق لي مش تريبلي توتالمون مي خاطر هذا دو بلاتر الوغ كومبوش انت عندك دو بوان كي سون سيباري باش نجم ندخل لي مون الاستيك شو ساعات في عود الالاستيك نجمو نعملو في بلاصة الالاستيك نعملو زاد فيل دونتير. لا الفيل هذا هو بيدو في الليغاتور فيل لكن المشكل من بعد تعرفش علاش سي بريكونيزي دو فير ليغاتور كيما هكا ولكن بعد تزيد باش تحكي في السرافون يمكن يكون عندك سانيمون
كيفاش تنحيه انت ديجا باش نجم لا معناها باش تنحيه وقت انا بالبانس كوبونت نتاعك ما تنجمش كومبليتمون باش تعود تقلع فيه حتى باش بالليزالاستيك تعمل سينما. لا تعمل سينيمون ça c'est sûr اما enlever l'élastique c'est plus facile à la fin une fois que la contention elle est collée اسهل برشا من انك تنليف لو فيل معناها ليغاتور ونجم يكون حتى الفيل انتردونتير راهو تولي شويه تيسرى انت مام بعد كي تعمل كونتونسيون تعمل حتى بعد 6 شهور عام يجيك باش تعمل ديتاتراج تقول له لا نحي كونتونسيون اي لكن شوف طبعا انت هذا كومون تو لا مانتوني معناها في لي دون في الليغاتور ولا اي في الليغاتور اي معناها او نيفو انتيريور من القدام انت عندك حاجه كيفاش شديتو اون افون يظني بالداخل معناها tu as torsadé ton fil ligature القدام اي اسكو الباسيون تخليه يخرج هو الفيل ظاهر في ان بوش منين باش نحيه بعد انا كيفاش نحيه باش نشد في بلاصه ليزيلاستيك نشد بالليغاتور وبعدين نعمل كونتونسيون نحي. انا جوست نوريكم ساعه وبعد لي وريني كومون فير افيك ليغاتور ميم حتى يعمل يشدوا شويه بكعبه ريزين من غير ما يعمل حتى الاستيك ولا حتى شيء. لا. كعبه ريزين على دون ومن بعد يكمل. سكت من بكري. ايوه موجود لاحق لاحق موجود على اللاحق عملها اي لا موجود اي المفيد تكون ايموبيليزي بالكدا باش تحط الريزين وبعد تنحي اللاحق وتنحي البراكيت تو مع البراكيت ما عادش نحيهم نحي الليغاتور برك. ما فهمتنيش بعد انت مش تخرج مش تنحي له كومبليتمون tu vas déposer Imagine un cas de contention avec du fil de laiton. Normal, le fil de laiton تاع خوزير aussi هذاك c'est normal تحركوا السنين على الاخر علاش؟ C'est pas fiable. C'est très malléable mais encore. Quel est le problème? Le fil de laiton, qu'est-ce qu'il a? Ça a fait du cuivre. Corrosion. Et deuxièmement, la corrosion, c'est du fil corrosif. Donc il faut faire attention, on ne met pas en bouche n'importe quoi. ما تصورتش حتى بعد طلقة 2 سكوند. أنا بعد تاع الجروب ما تصورتش. تسجل هذيك؟ إيه. رجع لي تعال نصور لك انا نصور ناخذ دي زيلاستيك فان نابورت كيل معناها المهم جوي دوك هاو ما لازمش الديامتر ليبيسور نتاعهم تكون كبيره شفتوا دي زيلاستيك فان كيل كو سوا لو بن مش تبن العمر ما يبن اون برانسيب ناخذ عندنا فما دو ميثود لا بروميير كي يبدا يكون عندي ان ارك اورتودونتيك خاطر احنا الكونتونسيون نعملوها قبل ما نحيو لابارياج اوكي قبل ما نحيو لابارياج بويسكو الارك يبدا موجود ما نجمش الالاستيك ندخلو تو تور دو لا دون هكا ما نجمش ندخلو خاطر عندي الارك يعرض لي دونك كيسكو جو في جو برون l'élastique et je le vais l'insérer من جهه واحده بين الكانين مثلا واللاتيرال شفتوا دونك خليت بارتي ولي كيما فورمه نتاع ويت بارتي اون بلاتان اي بارتي اون فيستيبولار دونك جو مي دو élastiques هذا تحت الارك بيان سور معناها هنا حتى كي ندخل هنا انت بالسون تعاود تخرج تحت الارك بالله سامحني كي تبدا ما تنجمش تدخلوا انت الاستيك يبدو لي دون كلهم اليني سي اون فاس دخلوا اورتو علاش قلت لك انا الاستيك فان الاستيك يبدا جويد انت تفرض تجبد هكا انه يدخل مي سون با تالمون معناها سولي يكونش اذا كان عندك كومبوزيت نعم حتى لو كان جي لارك في الاعراض هكا البارتي هذه من الفيستيبولار تعاود تجبدها بالسون تحت الارك ولا حتى فوق الارك معناها ما يقلقش اي حتى فوق الارك شو ولا عندي هنا عندي معناها بارتي بالاتين وبارتي فيستيبولار ظهر شو اسمه الالاستيك ناخذ الفيل نتاعي اللي عملته ادابتاسيون هذا ولا دونك جو لانسير هذا نعمله قبل ما نعمل كل شيء نفوا عملت نظفت الفاس بالاتين نتاعي عملت بروساج جو اليميني توت لي تراس ما نبداش نعمل موردونساج جو في تو سا افون دو كومونسي ا موردونسي Donc je prépare mon fil, je l'insère d'un côté, en bas je l'insère de l'autre côté. Ok. ومن بعد نجبد. بعد une fois, شوف نجبد الفيل en vestibulaire, hop, il sera plaqué.
Bien sûr, qui n'est en vestibulaire. Donc je vais accrocher mon élastique à les braquettes. Maintenant, je vais l'accrocher là, ou là, je l'accroche. C'est plus facile. Ok. Donc, شوال الفيل il est maintenu. شد بلاصته هكا je le mets نحرك الموديل الباسيون يحرك بوشه نتاعو يعمل اللي يحب دونك ça va pas bouger. معناها هنا ربحت دو ما معناتها الاسيستونت ما حاجتش باش تكون تخدم معايا. واذا كان ما عنديش براكات ليدي كان ما عنديش براكات ناخذ ان وحده ناخذ ان رولو دو كوتون وركبها فيها. ندخلو منها. Donc une fois عندي رولو دو كوتون je l'insère bien sûr là ça va être voilà c'est bien. Hop, décrocher. لا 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 c'est bon. Ça arrive. تمرلو تكوتون اللي في جورتك. Ça arrive. لا ندخل مثلا كوم سا رولو دو كوتون من جهه ومع اليمين على اليسار دونك il peut maintenir معناتها يشد لي الفيل ما يقلقش. اوكي زيدي بعد لك. نرجع لهذه. à ce moment là ما تخافوش انه معناها سا بيك خاطر كيبدا فما لارك يشد ما يخليش معناها الجليس بارابور ا سا. هوب لا خاطر لهنا خاطر معناها جي ليمي برشا في البلاتر مش كيما لي دون. نحيت برشا ما علينا شيء المهم vous avez compris le principe. ملوطه مش التسخين. ما نبقاش نشوف اي جوستومون. خاطر جون مع جون ما ينشفش قاعد نشوف لا فما كروشي. C'est à ce moment-là, une fois que le fil étant fixe, معناها شد بلاصتو كيما يلزم وقتها je mets de l'acide de mordensage. Je vais appliquer l'acide complètement. Je vais après donc rincer. Quel que soit, je fais donc les jets d'air ou les jets d'eau, le fil ما عادش يتحرك de sa position. Donc je fais les étapes mordensage, rinçage et séchage et j'applique l'adhésif. الموردونساج على الفيل. على الفيل ça gêne pas. فيديو شفناها سور لي اي لا سي بلو سور. تو شفتها في الفيديو elle a montré quoi عملت mordensage ومن بعد elle est en train de manipuler une fois ما راهو ça compromis l'adhésion. une fois عملت polymérisation معناها نتاع l'adhésif و tu touches حتى par la salive c'est un peu c'est gênant يعني حتى بلي دوا نتاعك هنا le fil il sera pas mordancé c'est de l'acier معناها بالacide ما il sera pas attaqué. Il ne sera pas attaqué. Le mordançage, تقول لي انت والله لا ما تحت الفيل ما يشدش. Ça me gêne pas. Ça me gêne pas du fait انه الفيل elle est rugueux puisqu'il est torsadé le rugueux معناتها الكومبوزيت بعد باش يشدو. هو مش باش يشد في الدون هو باش يشد essentiellement donc الكومبوزيت والكومبوزيت اللي داير بيه معناها en incisal ولا en singulière هو اللي كيف il va assurer la tension. En plus, l'adhésif, une fois que tu as fait un mordançage séchage, l'adhésif tel tu vas le plaquer, نجم يدخل تحت الفيل. Il peut معناها toucher. Une fois que vous avez fait معناها قلت mordançage ou le rinçage et le séchage, appliquez l'adhésif, c'est à ce moment-là vous allez soit polymériser, soit vous n'allez pas polymériser. Et le composite, la colle de préférence, il ne faut pas mettre donc sur tous les fils. La colle, on la met au niveau. ماذا بيكم تستعملوا la colle fluide. Le fluide, le composite fluide, le flow. كومبوزيت فلو سبيسيال تاع الخطو. نعم. العادية. Le flow, la résine flow. Fluide. فلويد نجموا حتى مش تاع الرطو حتى نتاع الكونستيسيون نتاعكم معناها. المره الاخرى مدام الناس اللي تي بيان بريسيز قالت لي مش كيف لا هذيك في الريكونستيتيسيون في الكولاج نتاع البراكيت مش كيف حتى في الكونتونسيون دونك اون اورا با تعمل كونتونسيون مالادي باردون تعملها كونتونسيون. تنحى سامحني تنجم مالادي باردون تعملها كونتونسيون لا اردو لا حتى شيء. Je préfère donc la résine flow. علاش خاطر la résine flow une fois que vous allez poser une petite quantité elle va بالphénomène donc d'adhésion de viscosité elle va s'adhérer. ما تستحقش من بعد une phase de الاديزيف نضربوه باللومب ولا نخليوه l'adhésif non l'adhésif هو شوف
تضربوا بلون ça dépend pour le polymériser c'est pas obligatoire مش obligatoire. c'est pas obligatoire انت déjà le composite ou l'adhésif de même qualité donc باش يعملوا polymérisation فرد مع بعضهم فرد وقت là j'applique معناها mon adhésif ما نلزمش نغطي les points interdentaires بال شوف نحط l'adhésif ou plutôt نحط الكومبوزيت يلزمش les points interdentaires نغطيهم بالكومبوزيت علاش cette contention en fait elle va maintenir les dents معناها pour éviter انه يرجعوا rotation تاعهم agression mais il faut laisser pour chaque dent sa proprioception معناها لازمها تتحرك شويه بارابور اللي بجنبها cette propriété مثلا de déplacement elle sera assurée وقت الفيل هو موجود ينجم يتحرك الفيل مش tellement rigide il est mou donc ça permet ces petits mouvements au niveau des descendants dentales et ça c'est très important خاطر le fait de coller toutes les dents مع بعضهم كانك حطيت باسيون حطيت له بروتيز وقت الباسيون تركب له une prothèse il perd toute proprioception tellement ولا يولي ديما ينزل عليهم معناها لي دون تاعو لا اذا كانت تحط انت معناها لي دون يقعد ديما نزل عليهم دونك سي lui même qui va vous casser la contention. Donc vous n'êtes pas pour le riband ou le biospling? الريبوند لا مانيش جو با بور خاطر الريبوند يقعد ديما للبارو كونتونسيون بارو بيرمانونت مي لا le but de cette contention c'est quoi après déplacement orthodontique ولا dentaire les remodelages osseux مازال موشي كومبليتمون معناها فيني مش ماتور احنا نخليوه جوست لا بيريود انه تصير فما ماتوراسيون دونك دوس الفولير autour de la dent pour assurer sa stabilité ومن بعد نجمو نحيوه كيما اون بو ليسي مثلا في بلاصه دونك le conseil que je vous donne n'est pas combler avec du composite les points interdentaires بين معناها les faces palatines خليوها libre et c'est ça qui va assurer essentiellement la pérennité de une fois que j'ai collé شد بعد ناخذ الفيل هذا ما نعرفش اسكو ديروا لي ça tient ولا le fil نجبدو معناها avec ma sonde ولا بريسيل ونجي ناخذ جوست ان بوين اي نقص واحد برك نقص ان سول ومن بعد نكمل نجبد للبرا للاكستيريور بسم الله ما نجيش معناها دو كوتي بالاتان ونجبد للداخل سينو كاني قاعد نقلع في الكونتونسيون نو je tire l'élastique vers l'extérieur. Une fois que c'est tiré من بعد نشوفوا اذا كان عندي يكون عندي ديفو كبير برشا معناها الفيل il est tellement dégagé برشا donc je complète par un petit peu de flow نغطي باش ما تقعدش البلاصه هذيك ان بو ريغوز تجرح فيه اذا كان قعد جوست une petite partie كيما الاخرين donc c'est bon je m'arrête. Donc c'est comme ça qu'on fait la contention à usage orthodontique. فما une autre possibilité l'élastique معناها la méthode de l'élastique en elle-même والفلو بعد تعاود تحطوا بلاصه نتاع وين فما لاديزيف الكل نعاودوا نحطوا بالطبيعه بعد لاديزيف لا هو شوف لاديزيف والفلو مش لازمك تغطيه كله هو تنجم مجرد انك تغطيته بالفلو بالاديزيف ça permet une rétention راه l'adhésif c'est du composite à l'état liquide مش كيما الريزين تعمل لاديزيف وبس تعمل ريزين شوف الريزين نتاع الريكونستيون هي راهو سي با l'adhésif اللي عندكم اتيني جوست ان بابي سامحني l'adhésif c'est un comment dirais-je c'est un adhésif dentinaire معناها مش اميلير انت ديجا لهنا في ليتاب دو ليماي برك ما وصلش للدونتي انا نجم نستغنى عليه كغنو لاديزيف لا نجمش على خاطر اسونسيلمون كون سوا حتى لي كومبوزيت فلو مش ليتا ليكيد اللي باش يدخل فك الريكوزيتي اللي عملت انت بالموردونساج نجمش تستغنى عليه كومبليتمون. La deuxième méthode اللي ديال l'élastique c'est toujours avec les élastiques mais au lieu de faire معناها séparer comme ça surtout qu'il y a dans de contention parodontale, on va passer l'élastique tout autour de la dent. ناخذ l'incisive latérale, on ندخل une partie en distal et une partie en mésiale. نفس الشيء من الجهة الأخرى. C'est tout autour. كأنك حطيت أنو هكا، كأنك ركبت أنو. Et après, je tire en palatin. نحط الفيل متاعي. لهنا كيبدا ما عنديش ماتريال اورتودونتيك جو مي مون فيل ونعاود فوقه هو
je insère راجع نرجع en avant نفس الشيء لنا نرجع en avant معناها لأنه يولي عندي بوان دي سيراج أكثر. تحفونا زاد هيك. وي معناها اون دوبل ولا عندي دوز الاستيك. دوز الاستيك حتى بكري عندي دوز الاستيك. معناها في عود ندخل جوستومون دان سول فاس ولا دان سول كوتي معناها اونتر كانين لاتيرال وليت دخلت اون ديستال اون ميزيال بارابور لاتيرال. اون فوا لهنا سا نيسيسيت انه ما يكونش عندي ان ارك اورتودونتيك باش نجم لا دون نتحرك بها ادروات اي غوش. جو في نفس الشيء معناها جو لا مانتيان هو ديجا هو اللي مانتونو ميم حتى ما غير ما نزيدو معناها انه ما نزيدوش روت كوتون ولا حاجه اللي واحد برا دخلت شفت دخل دونك حطيته قبل ومن بعد سي كوم هو شو اللي il va présenter كان هو اللي للفيل دو كونتونسيون للفيل دو كونتونسيون من بعد نرجع به كومبليتمون زوز معناها نعاود ندخل بها دونك il maintient quoi قطع هذا سي فيكسيها il a fixé ونعاودوا نفس ليتاب ولا ورجعت من بعد نفسه ليتاب هذا معناها فيكساسيون اكثر هذاك علاش قلت انا بارودونتال معناها اكثر منها هذا بالضبط لان ديجا لو فيت عند لاستيك كيما هكا مع البارو بويسك عندك ان بوان de fixation mésiale ou distale, il plaque mieux le fil. Le fil, il le plaque comme il faut. هنا 10 اسكو نجم نعاود نجم نحط حتى رولو. عليه فوالا. شد الطون Là comme ça, عندكم les temps de travail معناها suffisant. ولا برشا ماتريال للبارو يا فيل دونتير ولا علاش قلت لك انا من بكري انت كي تعمل الفيل معناها تو فالو سيري باش تضيع برشا وقت في اول شيء في السيراج خاطر تي اوبليجي دو سا بلاك افون سا سو سور سا بلاك اما ينجم يكون الفيل نتاعك اكتيف وانت بلاكيت وقت من بعد ينجم يحرك لك الدون Une fois que tu l'as fait avec force, من بعد ينجم يحرك لك الدون surtout si c'était un fil. لازم فيل هكا خير ماشي. هذا fil il est tellement passif. Une fois qu'عندكم le temps de travail et après c'est la même chose انا باش تقصوا معناها l'élastique قصوا ونجمدوا من البر. allez كل واحد ياخذ un petit fil يعمل التورساد نتاعو